Hi everyone، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم فيديو راح نسوي لكم اعلان، نجيب لكم لعبتين تجنن. يلا نبلش، let's go. let's go. اول لعبة توكا وورد. okay. okay، توكا وورد او توكا بوكا، بس انا دائما احب اقول توكا وورد وهي نفس الشيء. المهم طبعا يعني امكانية الشراء داخل التطبيق. هسه انا ما اشتريت، انه هكرت اللعبة، يعني اشتريتها، نقول يعني صار عندي كوما شغلات ببلاش. okay guys، فانصحكم تنزلوها وتسوون نفس ما انا. اذا تردون شرح، okay عادي اشرح لكم بالفيديو الثاني اني ولونا. ثاني لعبة ماي 7. اللعبة هذه تجنن، تردون ألعبكم إياها، يعني ألعبها وأشوفكم إياها، كلش تجنن. يعني هي عبارة عن بيها ألعاب داخلها، وبيها يعني تقدرون تلعبون أنتم وأصدقائكم، صح؟ yes. تقدرون بعد يعني كم شغلات تسوون بيها، كوما كوما. بما انه هي هيك حلوة، شوفوا حنزلوها، اسمها ماي 7، فانصحكم تنزلوها وبس. bye. bye.